ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا مليون الف خير. صباح الخير يا مساء الخير على حسب توقيت انتوا بتشوفوني فيه. لاول مره يشوفني اهي انا ساره مكان فايب توكس من غير كلام كتير، بنخش على فكره الفيديو على طول. هتتعلموا معايا انجلش ليه؟ هو كده انا بكره عندي انا باخد كورس انجلش فبتعلم واجي اقول لكم فاسمه ايه ده. فانا عندي بكره امتحان. انا بالنسبه لي هو كذا ليفل، انا دخلت على ليفل 12 وده حاجه اقول الله فكده. فالمفروض بمتحن اخر الليفل بقى، ان هو كل ليفل في نهايته بتمتحنه بس يعني. فانا داخله بكره امتحان، فانا ما فتحتش المنهج. هم 10 حصص، هم 5 اسابيع، فيعني شهر واسبوع. فانا ما فتحتش اي حاجه في الانجليش. بالنسبه ان انا والانجليش بنحب بعض، فهنعدي ان شاء الله. بص دلوقتي احنا عندنا حاجتين هقول لكم انا ازاي الحاجات اللي انا اتعلمتها، يعني نوتس برضو كده. كان في حد كتب لي في الكومنتس حبايب قلبي، يعني اعلمكم اديكم من ليفل 1 في السبيكنج. هو انا ما خدتش السبيكنج لسه، لكن انا بتكلم انجلش ازاي هقول لكم. يعني هقول لكم انا بتمرن اي بي سي ازاي، يعني الحاجات دي لازم تكونوا تعملوها عشان تعرفوا تتكلموا انجلش صح. فاهميني؟ قولوا ان انتوا فاهميني، بليز قولوا ان انتوا فاهميني. هقول لكم الحاجات اللي انا بتعلمها، ولما ان شاء الله اخش السبيكنج ابقى اقول لكم. اصل هو بص، هما المفروض 23 ليفل. هتقولوا لي 23 ليفل بيعملوا ايه فيهم؟ ايه معرفش. هو اول 14 كجرامر وفوكاب، وبعد ال 14 هو كاكسنت بقى وحاجات كده. فاسمه ايه ده. فانا في الليفل انا دخلت على طول عملت امتحان مستوى، دخلوني على طول على ليفل 12. لكن انا كنت بهبد بصراحه، مش بهبد ان انا مش كده، لا يعني انا كنت هما 100 سؤال، فانا مش هركز في ال 100 سؤال، انا بمل اكتر من كده بكتير. كنت مطنشه اول 50، فركزت في ال 50 الاخرانيين. فانا حسيت اللي وقعني ده السبب يعني. في العموم انا بتفرج على افلام مسلسلات انجلش. بصراحه ابتديتها من غير ترجمه. مش هقول لكم بقى ان انا ابتديتها مثلا اللي هو الترجمه اللي هي تحت بالعربي واسمع وافهم. لكن انا بص، انا من صغيره كنت بسمع مثلا اغنيتين مثلا انجلش، هما دول بس اللي بسمعهم، ما كنتش بسمع اغاني انجلش. وبعدين ابتديت اتفرج بقى على افلام ومسلسلات انجلش بالنسبه لصحابي برضو بيتفرجوا عليهم، فرشحوا لي على كذا حاجه حلوه اتفرجت عليها. ماشي، ولو عايزين ارشح لكم قولوا لي تحت في الكومنتات واكتب لكم كويس كده. ايه تاني كنت عايزه اقول لكم؟ ايه تاني؟ انا اوريدي انا باخد الانجليش من كي جي 1، اللي هو من قبل ابتدائي ده، مش عارفه هما سنتين قبل الابتدائي تخشهم. في العموم فاحنا بناخد يعني كنا بناخد الف ب مع اي بي سي. فانا متعوده على الانجليش من وانا صغيره، لكن هو كان بالنسبه لي انجليش المدرسه، فدي كانت اكبر خطا عملته في حياتي. لكن يعني في العموم هو مش اوحش حاجه، يعني انا كنت بفهم، لكن كنتش بفهم كل الكلمات. ما فيش، بصوا هو كده ما فيش conversation. يعني ممكن تيجي مثلا تتكلمي مثلا مع واحده بره تفهمي كلامها كله، لكن في العموم في الافلام على الاقل ممكن كلمه تجيلك في conversation انت متعرفيهاش. لكن المهم ان انت تكوني فاهمه اللي هو conversation بس، يعني المحادثه. فان انت على الاقل تكوني فاهمه المحادثه بتتكلم عن ايه عشان تفهمي الكلمه. يعني هو مش لازم تفهميها معنيه حرفيا، لكن المهم ان انت تفهمي ان هي ماشيه في ايه. فاهماني؟ في العموم نرجع تاني. هتذاكروا معايا وهقول لكم بوينتس مهمه. ف الوقت بيجري مننا. بصوا، اول حاجه اكتشفتها في السبيكينج، معلومات جديده ما كنتش عارفاها بصراحه. بص، احنا كلمه، بص هو مفيش حاجه ثابته في العموم في الانجليش، لان هو مش فكره مفيش حاجه ثابته. حسوا معايا، مش ايش حسوا معايا يعني بص، في الكلمه لو فيها باولز اللي هو اي اي او يو، باولز معروفين. في الكلمه لو فيها باولز، ففي كلمه بيكون فيها ستريس. لو كذا باول ممكن تكون كلمه فيها ستريس على باول معين. يعني انتوا مثلا بتقولوا completely، انتوا ما بتنطقوش الاو، انتوا بتخطفوها. الستريس اكتر بيكون على حرف الاي. فحاجات كده ان انتوا ما يعني في مثلا بص، لو الكلمه فيها مثلا باول واحد، في كلمات يعني باول واحد في الكلمه بتستريس عليها. لكن مثلا في زي فور، انتوا ما تقولوش فور اللي هو كالرقم، لا فور اللي هو مثلا ايه I am studying this lesson for my exam tomorrow. انتوا ما بتقولوش فور اللي هو ما بتقولوش الاو قوي، بتخطفوها اللي هو زي فر اجري والله يعني موضوع عبثي. لكن في كلمات بجد بيكون في مثلا كلمه فيها باول واحد بتنطقوا الباول، في اللي هو بتستريس على الباول ان انتوا لازم تنطقوه تسمعوه. في كلمات فيها باول واحد برضه لكن مش بتستريس عليه، زي اللي هو فور.
عندنا ايه تاني؟ في كلمات بقى فيها كذا فاول، يعني مثلا في مثلا 2 لفوق بقى، فانتوا في مستحيل كل الفاولز تتنطق في الكلمه، يعني completely انتوا مش بتقولوا completely، فاهمين؟ انتوا مش بتنطق، احنا ما بننطقش كل الفاولز اللي في الكلمه، احنا بس بنعمل ستريس على فاول معين. في ممكن نعمل، ما اظنش ان في ان انتوا تعملوا ستريس على كذا فاول في الكلمه، لكن يعني انتوا فاهمين ستريس على فاول واحد، ماشي؟ لو ده كرسي فانتوا اخركم ان انتوا يعني لو كلمه مثلا فيها كذا فاول بتستريس على اول يعني في كلمات بتستريس على اول فاول، في تاني فاول، في اخر فاول، حاجات كده، لكن معظم اخر فاول اللي هو مثلا completely اللي هو او complete انتوا ما بتنطقوش اللي هو بس complete اهي، ماشي؟ انتوا بتكتبوا complete ازاي؟ احيانا نسيت. بص احنا شكلنا ليلتنا طويله، فلو لقيتوا الفويس لقيتوا الفيديو ده على كذا بوينت دونت وري، يعني لان هو عشان اشرح لكم واحده واحده. بص احنا complete كده، مش انا بكتبها قدامي بس عشان اكون عارفه. complete فيها او وفيها اي وفيها اي في الاخر، اللي هي COMP LETE، ماشي؟ فانتوا completely انتوا ما بتنطقوش، انتوا بتقولوا كوم، فانتوا مش بتقول كوم، انتوا ما بتنطقوش الاو، ماشي؟ دي انتوا كده ممكن تنطقوها لكن تخطفوها، في حاجات برضو ما بتنطقوهاش، يعني مفيش حاجه ثابته، هي دي البوينت. لو عايزين تعرفوا ايه بقى اللي انتوا بتعملوا عليه ستريس والحاجات دي، في القاموس اللي هو الديكشنري حاجه بيكون فيها زي 2 سلاشز، وبيكون فيها خط كده، وبعدين في كوما، بيكون في كوما فوق، فانتوا اللي بعد الكوما ده الفاول اللي بتعملوا ستريس عليه. في العموم هقول لكم ايه اللي انا استفدته، اللي هو موضوع الاستريس ده ما كنتش عارفاه. بلس حاجه لازم تعرفوها، ان انتوا لازم تتكلموا انجلش كتير، يعني انتوا مع التعود برضه، لكن برضه مش تقعدوا لو تقعدوا تنطقوا انجلش يعني افهموني افهموني معايا كده، نمشي الدنيا مع بعض. انتوا المفروض تتكلموا انجلش كتير، لكن تنطقوه صح، عشان انتوا لو مثلا مثلا انتوا في كلمه بتنطقوها غلط، انتوا لما قعدتوا تقولوها كتير فهي هتثبت في دماغكم، ومع انها ممكن تكونوا تنطقوها غلط عادي جدا، ماشي؟ دي حاجه. بس اتفرجوا على اسمعوا اغاني بتحسن، يعني احنا بنمشي على 5 أو 4 حاجات، اللي هو السمع والنظر والنطق والكتابه، ماشي؟ فانتوا السمع اللي هتسمعوه هو الاغاني، اسمعوا اغاني كتير، او افلام، بودكاست، اي حاجه من الحاجات دي. لكن خلي بالكوا برضو الاغاني بيكون فيها مثلا اللي هو رايم، اللي هو رايم يعني ايه بالعربي؟ عارفين لما مثلا اللي هو البيوت الشعر مثلا بتنتهي بكلمه مثلا باللام، فالبيت اللي بعديه بينتهي باللام عشان يكون على موسيقي قد بعض، ده هو ده الرايم وورد. انتوا ممكن يكون في كلمات هما مش بيقولوها، مش بيقولوها صح، بيقولوها بطريقه مختلفه عن اللي هما في عادي ممكن يقولوها في الكونفرسيشن، فبتختلف النطق. فخليكوا بعد عن الاغاني ان انتوا تتاكدوا مع اسمه ايه ده الكلام منها. لكن في برضه مغنيين بينطقوا كل كلام صح، في كده وفي كده، احنا في نار وفي جنه، احنا خلينا في النص، ماشي؟ بعمل ايه تاني؟ بقرا كتب، قرايه تحفه تحفه تحفه. بس ان انا بسمع اوديو بوك، فانا بيكون عندي 3 حاجات بكون شغاله وانا بقرا. ال3 حاجات: النظر، بالنسبه ان انا بمشي بعيني مع الكلام، بعرف مثلا لو كلمه جديده اعرف بتتنطق ازاي. السمع، ان انا بسمع الاوديو بوك فانا فاهمه هو بيقول ايه. وايه تاني؟ كنت وكده يبقى انا في اللي هو مثلا في لونز تعجبني فبعمل عليها، انا من الناس اللي بيقعدوا تعملوا مش تابنج لكن بعمل هايلايت، ماشي؟ وبعدين في حاجات على تيك توك او وات ايفر، في اي حته، في يوتيوب برضه، في كذا حاجه. اتفرجوا على بودكاست بتنفع جدا على التيك توك، انا مشغله لكم هنا. بيقولوا عارفين ان هو speak fast and clear، فهو ده هو بجد انا بالنسبه لي بينفع قوي، بالذات ان انتوا عودوا لسانكم ان انتوا تنطقوا انجلش، حتى يعني مع التعود بتتعاملوا معاهم عادي. فاهميني؟ قولوا ان انتوا فاهميني، عشان هو بالي 15 دقيقه ما بنتعش في قلبي بليز. مش هشغل لكم، هقرا. انا ولا مدرسه ولا واحده واخده اونو مش عارفه ايه من الجامعه الامريكيه ولا اي حاجه من الحاجات دي، انا طالبه عادي جدا، بقالي بجتهد على نفسي في الانجليزي بقالي 3 سنين لوحدي، والسنه دي اول مره اخد يعني دعم من حد، في ان انا بدعمني من كورس بره. فنو جادج، ما تحكموش عليا، عشان انا ماليش كتير. 3 سنين ممكن تفتكروها مده، لكن هي مش مده،
ماشي. انا اصلا مش متعوده اقرا واتكلم، فالموضوع خايفه منه. يلا بينا ودونت جودج. ناخد نفس. ماشي هنبدا. بص speak fast and clear you can do it. استاذنا في بوينت مهمه، احنا ما بنقراش ان هو احنا بسمعهم هما، يعني بمعنى يعني انا كنت زمان في الفصل مثلا لما هقدم مدرسه تقولي قومي اقري اللي هو مثلا حته من نوفل او من دراما او من قصه وات ايفر من ستوري، فانا كنت بقعد اقرا اللي هو ده لا ورا بعض ورا بعض ورا بعض، ان انا اصلا بكون في اوقات او مش اوقات، انا كنت مغلب الاوقات ما كنتش بفهم انا بقرا ايه، مش فاهمه معنى كلامي، اللي هو مش عارفه، لو مش معنى كلامي انا عارفه الجمل دي وعارفه كل كلمه معناها ايه، كان انا بقرا بسرعه فانا مش فاهمه انا بقول ايه. فالموضوع ده خدت بالي منه. لو بتعملوا الحركه دي متعملوهاش. ازاي بقى تقروا وتفهموا اللي انتوا بتقولوه بالانجلش؟ اقروا واحده واحده والله واحده واحده، السطر ينتهي. اولا بتتكلموا بشعور، يعني مش مثلا ان هو حد مثلا كاتب لنا عن البين والمزري اللي هو فيه، ان هو شخص بائس جدا من الحياه وانتوا اللي هو بتضحكوا على ايه؟ فاللي هو لا، يعني احنا المفروض بنحس. ماشي، دي حاجه. بلس ان هو في كومز في مثلا اخر السطر، خدوا نفس. في مثلا برضو بيسيبوا سبيس ما بين باراجراف 1 وباراجراف 2 او كده، فاتنفسوا وبالراحه هتفهموا انتوا بتقولوا ايه. دي حاجه كان نفسي حد يقولها لي، لكن يعني حصل. ماشي. بجد حسيت مضيف طيران جدا برا، مش عارفه هما مذيعين، مش عارفه. في حد كان اللي هو فتره طلعت ترند اللي هو حد يكون قدامه الكلام وبيمشي وبتاع بيطلع، فاللي هو حصل خير. ماشي يلا بينا نبدا. خايفه متوتره بجد. اخر مره هقول لكم دون جادج عشان كده، يعني انا كده. لكن على فكره انا confident جدا، هو بقول لكم انا الانجليش بتاعي حلو. big boss and clear you can do it. Every big dream starts with a small step. If you want to do something, just begin. Believe in yourself and great things will happen. Sometimes the road is not easy. There are problems and challenges, but remember, every challenge is a chance to grow. When you feel tired, take a deep breath and smile. Say to yourself, I'm strong. I will not give up. Positive thoughts make a big difference. Mistakes are not bad. They help you learn and become better. Every time you fall, stand up and try again. Never stop believing in yourself. Keep going, keep learning, and keep dreaming. You can do it. أنا فخورة بنفسي قوي. لكن يعني بصوا في العموم كده ممكن عادي جدا تقروا كلمة غلط، يعني ده عادي جدا. يعني أنا ممكن في كلمة قريتها غلط، أو إن هو يعني مش النظر مع شلقات والموضوع بيجري، فإن احنا ممكن لازم نقرا بسرعة وتكونوا فاهمين. يعني انتوا شايفين انا قريت ازاي؟ انا كنت بتنفس في النص، انا مش عشان هو بيجري مني فانا اجري، لا، انا المفروض افهم. يعني البوينت ان انا افهم هو كاتب ايه واقرا بسرعه عشان يحسن قرايتي، وفي نفس الوقت يسرع قرايتي، وفي نفس الوقت بالنسبه لي انا بتعلم انجلش فيحسن اللغه. ماشي. ممكن نشوف لنا حاجه تانية. استنوا واحده اجيب لكم فويس حاجه كمان.